وحلقة جديدة من برنامجكم من المسؤول. خل تعبر البيكم. شنو النفسية؟ وين النفسية تعبان؟ انت حاير بالنارجيله. مستوى جبت هاي. يا معود، انت صدق تحكي؟ الناس حايره بالطحين راح والشكر راح والتمنات، وانت حاير بالنارجيله بشرفك. شو جايبها وياي؟ ها؟ غير جايبها وياي، تعبان. الزم الزم، تعال. تعبان. تعبان؟ اي بعلي. وانت شنو؟ انت خايف على خايف على trunk shoes. على trunk shoes، ما خايف على رجلك. ما خايف على تضربها رجلك. قزازه. إيه. تضربها. لا لا، خايف على trunk shoes. إيه. قد عمرك؟ عمري 72، عمري 51 سنه. هاي انت متيه، مو وليدك وعمرك. إيه. هو شو اسمه هذا قبل ما اروح؟ افوكادو. يعني هاي هذا مال مثقفين. يعني مو مالنا انا وياك. لا، مو مالنا انا وياك. يحفظك. عراقية عراقيه. يعني انت هسه قاطع الشارع ومسوي لك شادر وجيب الخدام وودي الخدام على كيلو وين شلغم؟ لا، مو انا. يعني شنو؟ لا لا، انا ولا هاي مو صحيح، لو انصب موكب وانصب موكب. احنا بالنسبة يعني بشرفك كيلو وين شلغم؟ بعد انت منتظر الموت باكر عقبه يقبطونها عليك الخشبة ويودونك للنجف. هاي هذا عمر يبغى ينقضي. يبقى بعد الراتب هم. تسلسل تسلسل. اي، الراتب هم الجماعة ياكلون بيه، لو يسوون لك ثواب لو ما يسوون. لا.